السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي كونترول جديد. دونك يلا ساليت معكم الكونترول الاولاني داكوغ ديال اس في تي ساليتو. دابا غادي نبدا معكم الثاني. لاحظوا شحال الساعه. دونك هذه الوحده ديال الليل. دونك باش تعرفوا ان لي فيديو راه كيديو الوقت، راه كيتحط فيه 14 دقيقه 12 دقيقه، ولكن كتلقى راسك انك هادرت ساعه وانت كتهضر وكتقطع وكتعمل المونتاج. يلا نبداو هذا الكونترول عاوتاني نراجعوا شويه. هذا الكونترول داخل فيه لا ريسبيراسيون وداخل فيه لو كور ديال لاليمونطاسيون، يعني التنفس والتغذيه. داكوغ. Donc, premier exercice, répondre par vrai ou faux et corriger les propositions fausses. Donc, غتقول لي صحيحة ولا خطأ وغادي تصحح ليا الاقتراحات الخاطئة. D'accord? Donc, première phrase. Le régime herbivore est un régime basé sur des aliments d'origine animale. Donc, قلنا النظام بالنسبه للنظام الانظمه الغذائيه. شحال عندي من انظمه غذائيه؟ قلنا عندنا 3. داكوغ. عندنا الهربيفور، اومنيفور و كارنيفور. هادشي خاصني نكتبو. دونك لو ريجيم اليمونتير يعني النظام الغذائي فيه régime omnivore, herbivore ou carnivore. D'accord? Le régime alimentaire هو النظام الغذائي. دونك شنو كيعني omnivore؟ هو قارض. شنو هو قارض؟ يعني لاحم زائد عاشب. بحالنا حنايا اومنيفور، كناكلو اللحم وكناكلو العشب، ماشي العشب وانما المهم الخضروات وديك الشيء د الربيع مهم ياك. هربيفور جايه باربغ، جايه من العشب، اذا عاشب، ولي تياكلو غير العشب. وكارنيفور هو لاحم. داكوغ. دونك هنا قالك النظام هربيفور النظام العاشب، هو واحد النظام اللي هو اللي مركز ليا على الاغذيه من اصل حيوانيه. طبعا فو. Le régime herbivore est un régime basé sur des aliments d'origine شنو هي végétale. يعني herbivore راه végétal يعني نباتيه. D'accord. L'air inspiré est riche. قالك l'air inspiré est riche en dioxyde de carbone CO2. دونك عندي هنايا الهواء كاينه inspiration وكاينه expiration. دونك inspiré هو شهيق، expiré هو الزفير. دونك l'air inspiré يعني الهواء اللي تندخل فهو غني بثاني اكسيد الكربون. الله ودي اللي كندخل راه هو لو ديوكسيجين، الرمز ديالو O2. داكوغ. L'air expiré est riche en dioxyde de carbone CO2. فوالا دونك الهواء اللي كنعمل في عمليه الاستنشار او الاستنثار او لا الزفير. الهواء اللي كان في الزفير هو غني بثاني اكسيد الكربون. دونك هذا فغي. ما تنساوش هنا تعملوا فو. هنا فغي. Les plantes absorbent l'O2 de leur milieu. النباتات كتمتص الثنائي الاكسجين من المحيط ديالهم. ورا سي فو. ديجا شفنا ان لي بلانت ابسورب شنو كتمتص ليا لو CO2. داكوغ.
Les plantes rejettent l'eau douce dans leur milieu. ايوا دابا هضرتي. النباتات كطرح ليا الأو دو في الوسط ديالها. Le régime alimentaire de l'homme est carnivore. علاش حنا غا لحيمين؟ لا. l'homme الإنسان omnivore. يعني كناكلو اللحم والعشب. L'oxymètre mesure la quantité de CO2 dans l'air et dans l'eau. l'oxymètre ديجا هضرت عليه في الكور شرحته، هو واحد لاباراي اللي كنقيسو به شنو لو O2 في واحد الوسط dans un milieu، يعني سواء في l'air سواء في l'eau. d'accord. l'eau de la chaux يعني ماء الجير devient trouble كيصبح معكر. دونك فوقاش كيتعكر ليا ماء الجير؟ اولا بالاحرى سؤال اخر، تعكر ماء الجير دليل على شنو؟ دليل على وجود شنو؟ دليل على وجود لو CO2. trouble en absence de CO2 en présence de CO2. d'accord. donc deuxième exercice. complétez le tableau suivant. donc هذا واحد الطابلو اللي جامع ليا مختصر ليا الكور. دونك عندي لوم الانسان، لو كريكي الجراد، بواسون الاسماك السمك. عندي ميليو دو ريسبيراسيون الوسط في كيتنفس. organe de respiration شنو هما الاعضاء اللي كيتنفس بهم. type de respiration هي النوع ديال التنفس. دونك نبداو بلوم. دونك حنا عندنا شنو الوسط؟ وسط هوائي aérien. لي كريكي كذلك واحد الوسط هوائي، بينما لي بواسون عندهم وسط مائي aquatique. d'accord. لي زورغان حنا باش كنتنفسوا بلي بومون. لي كريكي باش لي تراشي، ولي بواسون بلي برونشي. دونك type de respiration. دونك عندنا حنايا respiration pulmonaire تنفس رئوي. الكريكي respiration trachéenne. و les poissons عندهم respiration bronchiale. عقلوا على هاد الطابلو. d'accord. deuxième troisième exercice. répondre par vrai ou faux et corriger les propositions fausses. إذا ما يمكنش كيفاش بين هذا ماشي السؤال ديالو، حيت هنايا غادي نسيلو بخط. علاش عامل لي ريبوندر باغ فري او فو؟ ما علينا، هنايا غادي نسيلو بخط. داكوغ. دونك عندي لي مولير، لي بريمولير، لي زانسيزيف ولي كانين. عارفين حنا لي مولير هما الاضراس، لي بريمولير الاضراس الخلفيه، لي زانسيزيف هما الاسنان الاماميه، ولي كانين هما الانياب. داكوغ. دونك هنايا ديشيري كيقطع ليا لي زانيمو هما المواد الغذائيه. كوبي كيقطع، دابا ديشيري كوبي. اكرازي كيطحن. برويي ديجا شفنا الباراغراف ديال لي دون. دونك لي مولير شنو هي لا فونكسيون ديالهم، يعني الوظيفه ديالهم ولا لو رول ديالهم هو سي برويي. عقلوا لي زاليمو. d'accord. les prémolaires c'est écraser les éléments. les incisives c'est couper كنقطعوا بالاسنان القداميين. لي كانين الانياب هما تمزيق، المسؤولين على تمزيق الاغذيه. d'accord. يلا ندوزو الدوزيام باراغراف او لو دوزيام بارتي في هذا الكونترول. هذا قالك la figure ci-contre représente le crâne d'un animal. جمجمة ديال واحد الحيوان.
écrire la formule dentaire de cet animal. عقلتو على la formule dentaire الصيغة السنية. قلت لكم الصيغة السنية FD يعني formule dentaire شحال كتساوي ليا x i plus y c plus z b plus d bm ياك. دونك اللي الفوق كيتعاود ليا. دونك قلنا هاد x y z d x y z d هما العدد الانواع الاسنان غير في واحد في النصف ديال الفك، يا اما الفك العلوي، دابا هنا الفوق الفك العلوي وهنا الفك السفلي، ولكن نص ديال الفك العلوي وهنا نص ديال الفك السفلي. اي لي زانسيسيف هما الاسنان الاماميه، سي سو سون لي كانين هما الانياب، بي باردون هنايا لي مولير. غادي نعملو الصيغه السنيه ديالهم. دونك غادي نشوف الفوق في الجهه في المشوار سوبيريور، الفك السفلي، وي الفك العلوي، لو ماشوار سوبيريور. شحال عنده ديال لي زانسيسيف؟ زيرو، ما كاينش الفوق، ما كاين والو. لاحظوا واخا شحال عنده لي كانين الفوق؟ زيرو. دونك لاحظوا معايا شحال عندهم ديال لي بريمولير ديال الاضراس الاماميه الفوق؟ 3 بي ام. داكوغ. وشحال عندهم ديال لي مولير؟ لاحظوا غير متصاوره غادي يبان لكم 3 مولير، 3 الاضراس اماميه و 3 الاضراس خلفيه. داكوغ. نهبطوا نشوفوا لتحت. دونك لتحت لي زانسيسيف شحال عنده؟ 4 انسيسيف. ها هو 1 2 3 4 دايره اي، فهمتوا؟ دونك عندي 4 انسيسيف. شحال عنده ديال لي كانين؟ نياب ما عندوش، زيرو كانين. شحال عنده ديال لي بريمولير لتحت؟ حتى هو 3 بريمولير اي 3 مولير، 3. داكوغ. قالك calculer le nombre total des dents de cet animal. حسب ليا العدد الاجمالي ديال الاسنان هاد الحيوان. داكوغ. لاحظوا غنخدم البسط والمقام. لاحظوا هنايا 6 زائد هاد 6 غنزيد عليها المقام 4 زائد 3 7 زائد 3 10 ياك، وغادي نضربها في جوج حيت النص ديال الفك الاخر والنص ديال الفك السفلي والنص النص ديال الفك العلوي والنص ديال الفك السفلي. اذا غادي يعطيني 16 في جوج غادي يعطيني 32. دونك عنده 32 دون. داكوغ. المهم كنبان لكم كنزرب ولكن غير ركزوا معايا صافي. قالك déduire le type de la denture de cet animal. النوع ديال لا دونتيسيون يعني الاسنان. دونك في نظركم هما كاينين جوج عقلوا عليها. type de la denture يا اما complète يا اما incomplète، يعني يا اما مكتمله او لا غير مكتمله. كيفاش مكتمله؟ يعني عندهم العدد الكافي ديال لي زانسيسيف والعدد الكافي ديال لي كانين والعدد الكافي ديال لي مولير والعدد الكافي ديال لي بريمولير. هنا كيف ما تشوفوا ما عندهمش لي زانسيسيف، ما عندهمش لي كانين. دونك شنو بان لكم؟ دونتور انكومبليت، ما مكمولاش. داكوغ. قالك كونكلو. دابا هاد الاسئله هادو راهي تنجاوب عليهم انا، راه باقا ما شرحتوش ليكم. داكوغ. قالك كونكلور لو تيب دو ريجيم، اذا النوع ديال النظام الغذائي. دونك شكون هو النوع اللي ما كيكونش عنده النياب وما تيكونوش عنده هادوك لي زانسيسيف في نظركم؟
دونك اللي ما تيكونش عنده الانياب و لي زانسيسيف دونك ريجيم اليمونتير هيربيفور. العاشب هو اللي ما تيكونش عنده، حيت النياب علاش النياب كيتحتاجو باش كنقطعو، نقطع اللحم، نقطع الاغذيه، بينما l'herbivore ما تيحتاجش الانياب. داكوغ. دونك دوزيام اكزرسيس قالك la figure ci-contre représente le crâne d'un animal. اذا حتى هذا واحد الجمجمه ديال واحد الحيوان. décrire la forme des canines de cet animal. les canines الانياب كيف عاملين؟ دونك كنعرفوا ان les canines كيف عاملين؟ pointu. les canines sont pointues. d'accord. قالك décrire la forme des molaires de cet animal. les molaires كيف عاملين؟ عندي cisaillantes. cisaillant يعني cisaillant هي مسيزو كيقطعوا ليا، كيقطعوا لي. قالك écrire la forme dentaire de cet animal. كتب لي الصيغه السينيه ديال l'animal. داكوغ. دونك غنبداو بلي زانسيسيف. شحال عندهم؟ دونك عندهم 3 زانسيسيف، ها هما 3 و3 فوق لتحت، ياك. لي كانين عندهم واحد الفوق وواحد لتحت. دائما تنهضر على النص ديال الفك. لي بريمولير شحال عندهم؟ لي بريمولير دونك الفوق لي بريمولير 1 2 3 4 4 بريمولير، والتحت 1 2 3 4 4 بريمولير، ياك. لي مولير 1 2 2 مولير، وهنا لي مولير 1 2 3 3 مولير. داكوغ. ماشي بالضروره شحال كيكون عندي الفوق يكون عندي لتحت. قالك ديدوير لو تيب de la denture de cet animal. donc قلنا لو تيب يا اما كومبليت او لا incomplète. donc هنا عندي une denture qui est complète، ياك كامل. علاش؟ حيت عندي لي كانين، عندي لي زانسيزيف، عندي لي مولير وعندي لي بريمولير. قالك conclure le type du régime. شنو هو النوع ديال الريجيم؟ دونك كيف غادي يكون هذا الحيوان هذا؟ طبعا غادي يكون كارنيفور. داكوغ. دونك غادي يكون كارنيفور لاحم، حيت طبعا عنده هذا، عنده لي مولير، عنده لي كانين. داكوغ. دونك كنتمنى من قلبي يكون فادكم شويه، تعرفتوا على عقلوا على تيب دو ريجيم، يعني يا اما هيربيفور كارنيفور ولا اومنيفور. عقلوا على تيب دو لا دونتور، يعني دونتور كومبليت او لا انكومبليت. كومبليت خاصو يكون فيها لي 4 تيب ديال لي دون، خاص يكونوا لي كانين، لي زانسيسيف، لي مولير، لي بريمولير. الا واحد فيهم نقص راه كتسمى دونتور انكومبليت. داكوغ. لا فورمول دونتير ديجا شرحتها في الكورس، سيروا راجعوها تكونوا عارفين لا فورمول دونتير ديال شي لوم شي لانيمال، وتكونوا يعني تعرفوا كيفاش تحسبوهم انطلاقا من الصوره. هو كلشي حداكم. ام هما لي مولير، بي ام هما لي بريمولير، القداميين دائما هما لي زانسيسيف، اصلا هي اي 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 اي، ولي كانين هما النياب. فوالا بهذا الشكل هذا. داكوغ. ودائما لا فورمول دونتير راه هي النص ديال الفك. واخا شنو حاجه اخرى اللي كيقول لك احسب ليا العدد الاجمالي ديال الاسنان، كتجمع البسط والمقام بين قوسين اضربهم في جوج. صافي شحال ما عطاك راه هذوك هما الاعداد ديال الاسنان عنده فمو كامل. دونك كنتمنى من قلبي نكون فدتكم في هذا الكونترول. نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم في رعايه الله. شوفوا شحال الساعه وصلت. الساعه نتوما ها هي 1:47 ليله سعيده. وقيلا غادي يتحط، ما عرفتش غادي يتحط هذا في الصباح. دونك نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.